سؤال دايما الام بتساله، هو انا ابني يتعلم انهي لغه؟ يتعلم عربي اللغه اللي احنا بنتكلم بيها، ولا يتعلم انجليزي، ولا يتعلم انهي لغه؟ خاصه لو انتوا قاعدين بره البلاد الوطن العربي وقاعدين في بلاد اوروبيه. طب هو يتكلم عربي ولا يتكلم اللغه اللي هو البلد اللي هم قاعدين فيها؟ طب انهي لغه ابتدي فيها في تعليمه الكلام؟ ده سؤال امهات كتير قوي بتساله، والنهارده ان شاء الله هنجاوب عليه بالتفصيل، وخليكم معانا عشان نعرف الاجابه. اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من كلامي اونلاين. معاكم دكتور احمد عبد الخالق في قناتنا على اليوتيوب. دلوقتي احنا عايزين نناقش موضوع تعلم اللغه. انهي لغه طفل التوحد هيبتدي يتعلمها؟ وده يعني في مكانين هنتكلم عليهم، في الوطن العربي وخارج الوطن العربي. في الوطن العربي بلادنا العربيه، لو انا ابني عنده توحد وعايش في بلاد عربيه، بس انا جيت الولد ابني عنده توحد وعاوز اعلمه كويس، وجيت ان هو لوحده ابتدى يقول حروف الاي بي سي، عجبته، ابتدى يقول الارقام 1 2 3 عجبته، وابتدى يقولها كويس. ولا الام ابتدت تضغط عليه، لا عايزين بقى نتكلم عربي، عايزين تضغطي عليه في العربي، لا ما بلاش الاي بي سي دي، او بلاش الالعاب اللي ليها علاقه بالاي بي سي، لا هنركز على العربي، وابتدي بقى ماما بابا و. طيب السؤال هنا، الولد التوحد عنده مشكله في الكلام، ماشي. طب الولد ابتدى تعجبه اللغه الانجليزيه، واغلبهم على فكره بيحبوا اللغه الانجليزيه اكتر بكتير من اللغه العربيه. طيب وابتدى يتفاعل مع اللغه الانجليزيه، وابتدى يقول حاجه، انا بقى ارفض الكلام دوت وانقل اللغه العربيه، لا واصر ان هو لازم يتكلم عربي. طيب ربنا سبحانه وتعالى فتح لي طريق، وما انا جاي قافله وعايز افتح طريق في حته تانية، طب ما انفتحش هتعمل ايه؟ فاللي انا عاوز اقوله ان طالما الولد ابتدى يتكلم انجليزي وحس ان الانجليزي اسهل له واحسن له، والموسيقى بتاعت اللغه نفسه عجباه ومستعد يتكلم انجليزي، بس هيحاربني في العربي، المنطق هعمل ايه؟ لا هبتدي انجليزي وابتدي اعلمه انجليزي، لان هدفي بالذات في المرحله الاولى انه يتعود انه بيتكلم. انا عندي طفل غير ناطق ابتدى يقول شويه حاجات بالانجليزي، انا ايه هدفي؟ هل هدفي في الوقت ده ان انا اعلمه كلام؟ لا مش هدفي ان انا اعلمه كلام، انا هدفي ان الولد دوت يتعود انه بيتكلم، ان انا ازود كميه الكلمات اللي بيقولها. ان شاء الله لو اتكلم روسي حتى كويس، عايز ازود كميه الكلمات اللي هو بيقولها عشان يتعود انه بيتكلم. بقى بيتكلم الصبح، بقى بيتكلم الظهر، بقى بيتكلم العصر، بقى بيتكلم بالليل، بقى بيتكلم في طول الوقت، وابتدى يتحول الكلام من الرفض، ابتدى يتحول الى عاده، وهو اللي ابتدى يبادر بالكلام. بس والله انا مستعد ان انا اتكلم، بس هتكلم انجليزي يا سيدي، على عيني وعلى راسي، اتكلم انجليزي انا ما عنديش مشكله كويس. لغايه ما الولد يبتدي يتعود على الكلام، يبتدي يطلب الحاجات بالكلام كويس، يبتدي يقول جمله من كلمتين بالكلام. اول ما توصل لجمله من كلمتين من الكلام، اعرف ساعتها انه خلاص الكلام بقى جزء منه، وهو مش بقاش رافض الكلام، وبقى مستعد ان هو يتعلم الكلام. ساعتها لما تيجي تبدله الكلام بتاعه ده الانجليزي تبدله بالعربي، ساعتها مش هتلاقي مشكله قوي. لكن لو من الاول الولد لسه بيقول يا هادي بيمشي اول خطوه في الكلام، بس قرر ناخدها انجليزي، لقيك انت رفضت ومصر انها تبقى عربي، طب خلاص لا عربي ولا انجليزي، ويرجع تاني في الصمت. ربنا اداك هديه، ربنا فتح لك طريق، ترفضه؟ اوعى ترفضه، بالعكس امشي فيه لغايه ما تركز في قصه الكلام، والولد يبتدي يتعود على الكلام، والكلام يبقى عاده، والكلام بتاعه يبتدي يزيد كويس. وانت اضغط عليه في القصه دي انه نزود عدد الكلمات على قد ما تقدر، جمله من كلمه، جمله من كلمتين، لو وصلت جمله من 3 كلمات كمان ساعتها بس تعالى بقى انت اتعودت على الكلام، والكلام بقى جزء منك. ساعتها الوقت ده اقدر اقول لك لو انت عاوز تحول العربي، حول العربي، مفيش فيه مشكله. ولازم تبقى فاهم ان طفل التوحد بشكل عام جبار في تعلم اللغات. انا اعرف اولاد توحد بيتكلموا 4 لغات، انا اعرف طفل توحد، دي حاله كنت بتابعها كويس، يعني اتعلم روسي من الفيديوهات اللي بيتفرج عليها، روسي، يعني لا امه ولا بتتكلم روسي ولا باباه بيتكلم، عجبته اللكنه، عجبته الرنه بتاعت الكلام، الموسيقى بتاعت الكلام، فقرر ان هو يتعلمها. تقف قدامه ليه؟ يعني هو عاوز يتعلم لغه غير اللغه بتاعته، خلاص جوان، انا ما عنديش مشكله لغايه ما يتمكن من اللغه، وبعد كده اتحكم بقى زي ما انت عايزها انجليزي، عايزها اي لغه تانية انت عايزها، انا ما عنديش مشكله. ده بالنسبه للاولاد اللي هم قاعدين في الوطن العربي. بالنسبه للعرب اللي عايشين في اوروبا كويس، دول بقى قصه تانية خالص كويس. بيجي لي اولاد كتير انا بتعامل معاهم بيبقوا عرب مثلا عايشين في فرنسا على سبيل المثال كويس، او بلجيكا، بتيجي تقول لي انا ابني بكلمه عربي وابتدينا معاه الكلام، ودلوقتي بقى بيقول جمله من كلمتين،
والحمد لله ابتدى يقول جمله من 3، فبديها الخطه بتاعتها وبنكمل. ماشي، الولد ابتدى يقول جمل، انا مبسوط وهي مبسوطه، كلنا مبسوطين، كويس. لكن في مشكله حضرتك مش واخد بالك منها. اول حاجه هي ايه؟ كويس، ابنك توحد بشكل عام عنده مشكله في التواصل، اظن كلنا موافقين على هذا الكلام. طيب لما يجي يروح الحضانه هيتعامل ازاي مع الناس؟ هيتعامل بالعربي؟ طب ما حدش هيفهمه. هيكون صداقات بالعربي؟ مش هيعرف يكون صداقات. هيعرف يتعامل مع المدرسه؟ مدرسه مش هتفهمه. يبقى انت خلقت لابنك مشكلتين كبار جدا. اول مشكله انت خلقتها له ان هو اصلا عنده مشكله في التواصل، ودي بناخد تدريبات عشان خاطر يبتدي يتحسن في التواصل. تاني مشكله ان هو ما عندوش اللغه اللي يتفاهم بيها مع الناس. تخيل وضعه هيبقى عامل زي ده الطفل الطبيعي، طبيعي خالص، مفيش حاجه. لو وديته مكان بيتكلم لغه غير اللغه بتاعته مش عارف يتعامل مع حد، ما بالك بقى ان هو كمان عنده مشكله في التواصل، ان هو عنده توحد. طب هيتعامل ازاي؟ فعشان كده نصيحه لكل عندها ولد عنده توحد وعايشه في اي دوله اوروبيه، كويس، هدفك الاول انه يتكلم لغه البلد اللي عايش فيها عشان يعرف يتعامل مع كل الناس اللي حواليه، عشان يعرف يكون صداقات، يتعامل مع مدرسه، يبتدي يطلب طلباته، يبتدي يبقى له حياه اجتماعيه، مش يبقى الدنيا بالنسبه له مش عارف يتواصل. بقى في حاجز التوحد وحاجز اللغه. فرجاء اهم حاجه وكلكم تتعاملوا معاه في البيت. لا خلاص انا هتكلموا عربي في البيت وهو يتكلم فرنساوي في المدرسه لو انتوا عايشين في فرنسا. لا يا ماما، هتكلموه في الفرنساوي في البيت، هتكلموه فرنساوي في المدرسه لغايه ما يلقط الفرنساوي يبقى كويس فيه. طيب اللغه العربيه بتاعتنا، انا عايز اتعلم قران يا ستي، انا ما قلتش حاجه، بس لما يبقى عنده لغه قويه في الفرنساوي، عنده لغه بيعرف يفكر بيها، عنده لغه بيعرف يعبر بيها عن مشاعره، عنده لغه بيعرف يعبر بيها عن طلباته، ساعتها دخله العربي. وانا بقول لك هو قمه في السرعه في تعلم اللغات، فعمرك ما هتلاقي معاه مشكله في التعلم. معروف ان طفل التوحد اللي بيتحسن فيهم سرعه تعلمه اعلى بكتير من الاولاد الطبيعيين، بالذات في موضوع اللغه. فرجاء كل بالذات موجوده في اوروبا او امريكا، كويس، علمي ابنك اللغه اللي هيعيش فيها وهيتعامل بيها مع الناس، وبعدين علميه العربي. هيتعلمه، لكن هتصري على العربي دلوقتي يبقى هو عنده مشاكل في التواصل نتيجه انه عنده توحد، ونتيجه انه هو عنده لغه، فاي اختبار هيتعمل له هناك هيتظلم فيه ظلم بين. فرجاء نحافظ على اللغه اللي هو هيتعامل بيها مع الناس. ارجو يا رب تكون المعلومه دي فادتكم. ما تنساش نعمل سبسكرايب واشتراك في القناه بتاعتنا على اليوتيوب، ولو ليكم اي تعليق في موضوع اللغه نكتبه تحت في التعليقات. كان معاكم دكتور احمد عبد الخالق.